مرحبا أصدقائي، اليوم رحنا على المول وجبنا Kinder Egg، فخلينا نفتحها ونشوف شو طلع لنا. هلا رح نفتحها. Yummy. فهلا رح نفتح ال Kinder Egg، yay! نفتحها من هون. Yummy. هاي فيها اللعبة وهاي فيها الشوكولا. خلينا نشوف شو طلع لنا في اللعبة. Wow wow، خلينا نشوف كيف نركب. Okay، فهاي wow مثل ملك. Okay. Wow، يلا ليلي ركبيها، شوف كيف رح نركبها. Wow كيف حلوة كثير. Okay، فهلا عم بركب لعبتي. Okay، فهلا عم بركب لعبتي. Wow، يلا وين المفتاح؟ نحطه هيك هون. هو ليك السلة هاي معها مفتاح، بنحطه هون بعدين بنعمل هيك. Wow كثير عجبني. وبعدين بتفتح هاي وفينا نحط Wow شغلة صغيرة صغيرة هون. يلا سكريه ورجعي افتحيه. نحط المفتاح هون. Wow في محل للمفتاح وفي مفتاح كمان. Wow كتير حلو ليلي. صالح افتح. يلا سيدرا فرجينا شو طلع لك. 1 2 3. Wow يلا. Wow Wow كتير حلو سيدرا. هي بتكون مثل pillow. يلا فرجينا الصورة. Wow كمان في stickers. Wow فرجينا ال sticker. يلا سيدرا ماما ركبي اللعبة لنشوف شو الشكل النهائي. يا ليك unicorn. كثير كان كثير يا ماما، كثير يا ماما. هذا التاج بس. الحين نحطه هون. Okay فهسه نحط ال sticker. هي sticker بدي، sticker بدي، هي sticker بدي، هي بختار، رح اختار هاي. شوفوا كثير حلوة، بدي احطها على ايدي، كثير حلوة. ريت نحطها على ايدي بس بنسكرها. نسكر الستاج. سيدرا اللي بدك فيك تحطي sticker هون. إن شاء الله يكون عجبوكم الألعاب. شو أي لعبة حبيتوا أكثر تبع التاج؟ في كمان stickers معه أو تبعي اللي بتفتح بالمفتاح. حبيتها. من الألعاب رح أفتحه. Wow حزقتها حزقتها. يلا سيدة خلينا ناكلها. شوفوا هسه رح تطلع الشوكولا. شوف wow. شوفوا. yummy. Guys, yummy. نشوفكم فيديو جديد. Bye.